السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. متوحشتكم بزاف بزاف بزاف. المهم اليوم غادي ندير معكم فيديو اللي غزال بزاف، غادي نشارك معكم واحد الخريجه او vlog في قرية الاحلام او Dream Village او بالاصح حديقة الحيوان اختي. المهم اليوم مشينا لحديقه الحيوان او سميتها Dream Village، يعني هي privé Dream Village. الصراحة دوزنا نهار اللي غزال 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 غزال، ويعني كتحسي براسك خرجتي وشفتي شي في بلاصه، يعني دوزنا نهار غزال. وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش مع البنات الزوينات الحبابات اللي عندي في la chaîne، علاش اللي ما نشاركوش معكم. المهم قبل ما نبداو la vidéo راه مبدايه، غير زعما قبل ما ندخلوا في التفاصيل ما تنساوش تخليو ليا واحد j'aime وتابوناو عندي في la chaîne وضغطوا على داك زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم ثم مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم كاملين. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هنا حنا وصلنا ل Dream Village، يعني قرية الاحلام او حديقة الحيوان او سميوها اللي بغيتو. وصلنا ليها، هذه الدخيله ديالها غادي نشارك معكم كل شيء، يعني من الدخلة حتى تشوفوا les animaux اللي فيها، يعني كل شيء غادي نشاركو معكم. المهم هذه الدخيله ديالها غزاله، عرفتي انا موالفه ديما كنخرج يعني وسط المدينة وهذه، ولكن ما كتحسيش بقلبك تحل. و vraiment النهار اللي مشيت لهاد البلاصة وبقيت كنتمشى فيها، يعني عندك فين تمشاي، عندك فين دوري، كاين اتساع، يعني ما كاينش الخنقه ماشي بحال القهاوي مخنوقين. vraiment كنحس براسي يعني خرجت وفرحت يعني مهم فرحت النهار اللي خرجت فيه لهاد البلاصة رجعت فرحانه، يعني مبدله الروتين. هنا هذه الدخيله كتخلصي ال ticket قبل ما تدخلي، ال ticket اللي مع داير بديك 30 درهم ولا مع 35، المهم كاينه 30 درهم كاينه، ما عقلتش بالضبط حتى راجلي اللي خلص. المهم 30 درهم كاينه صافي. من بعد ما كتخلصي كتدخلي في هاد الدخيله. ملي كيبانوا ليا الناس راني كنحبس لكم التصوير حيت يعني ما يمكنش غادا نصور الناس اكثر ما كيسحبك واش كتصوري فيه. صافي هذه هي الدخيله، كتدخلوا معاها على يعني كتدخلي بحال هكا بالطوموبيل. بالنسبة اللي عندك الطوموبيل كتدخلي ال parking، هي اصلا ما تقدريش توصلي لها الا ما كانش عندك الطوموبيل. هنا دزت على واحد النعامه كانوا حاطينها تما، بغيت نصورها لكم الساعة ما تصورتش ليا دغيا. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا ديال الدخيله، عرفتي داك الربيع خضار هنا. صافي كنا بلاصينا الطوموبيل في ال parking، وهنا غادي نازلين، يعني غادي نازلين لتحت حيت هي هاد البلاصة جات وسط الجبال، عرفتي جات وسط الجبال فيها العقابي بزاف، كتنزلي وطلعي. المهم الا بغيتو وليداتكم يعياو غير سيروا ليها، الا كانوا عندكم الوليدات غير سيروا ليها راه غيعياو ويرجعوا مطحطحين. انا موالفه واخا ما عرفت شنو ما كيجينيش النعاس بالليل، ملي مشيت للبلاصه طحطحت جيت بالليل جاني واحد النعاس ما نقولش لكم بقوة الدورة اللي بقيت ضات فيها، mais يعني فيها ما يتشاف، ماشي كدوري على والو. المهم هذه هي الدخيله ديالها، كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي الدخيله ديالها. هنا فاش يلاه كنا داخلين، انا فاش يلاه دخلت بانوا لي هاد النعام، ماشي النعام هادو البط ولا مع الايوز وداك الشيء. المهم هادشي اللي كاين هنايا بان ليا كنقول واقيلا كاين غير هادشي، عرفتي ملي بقيت غاده وبقيت غاده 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 ما كتحسيش بالوقت، يعني ما كتحسيش بقوة ما كتبقاي غاده. انا في الاول كان كيسحب لي بلي كاين يعني غير شي حاجة قليله، ساعة vraiment والله الا داكشي غزال بزاف، يعني كتبقاي غاده وكتمنظري وداكشي. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاين داك الايوز وداكشي. واقيلا قويت عليكم الهضرة، ايوا صبروا ليا خاصني نتحدث معاكم، الا ما تحدثت معاكم انا شكون يتحدث معاكم ويلي. المهم ها انتم كيف ما شفتوا معايا هنا كاينين الناس، يعني كاينين الناس كاين داك التباعد، ماشي بحال ملي كتكون ديك الخنقه. والله انا قاعد تنهت. ايوا المهم كيف ما كتشوف هاد البلايصه زوينة. هنا كاين واحد القرية، داك القريدات الصغيورين، ها هو داك الشيب داك اللي مشيباه مرتو، ها هو كاين هذاك اللي قاع من الوسط وشايب من الجناب. كاين هنايا حتى هو كاينين هادو جوج قفوزه، وريتكم القفز الاول وعاود القفز الثاني. هنا غادي نوريكم، نعاود نرجع للبلاصه ديال البط والاوز والفراخ. اجمعين والطيور عفوا والطيور. اللغة العربية انا ما نعرف منين نجي هنايا، خليو على الله وصافي. على هاد اللغة العربية اللي عندي خليو على الله وصافي. غادا تبرى مني، غتقول لك اختي ما كنعرفك ما كتعرفيني، عسى بعد مني. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا هنا دايرين هذوك الايوز وداك الشيء اللي كتشوفوا. وواحد شوية عاد بان ليا النمر، كنقول ياه هاد النمر عمرني ما شفتو face à face. عرفتي النمر عمرني ما شفتو vraiment، ما عمرني ما شفت النمر face à face. كنشوفها في ديك National Geographic، هذيك الاذاعه، ديما نشوفها في دوك les documentaires، ديما نشوفها تما، عمرني ما نشوف face à face. عرفتي ملي كتشوفي face à face كتجيك شي حاجة عرفتي كبير، ديما في التليفون بحال هكا ولا التلفازه ولا كيبان بحال هكا عادي، اما هو كبير يعني. والله الا عرفتي ملي كتشوفي شي حاجة بعينك المجردة يعني كتشوفي شي حاجة طبيعي، والله الا كيعجبك الحال وحق الله. vraiment انا عجبني الحال وعجبني هادشي. وشوفوا باش تعرفوني عجبني الحال، بقيت ندوي بلا ما نسكت باش تعرفوا. ايوا شتو هنا كاينين تما ديك البلاصة النموره، هنا عاوتاني بلاصة اخرى كاينين النموره في هاد البلاصة كيف ما كتشوفوا. عاوتاني هنايا عرفتي سادين عليهم بجوج كرياجات، grillage الاول و grillage الثاني، يخافوا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، يعني حاولت نقرب لكم، حاولت نزومي لكم باش تشوفوا داكشي ويعجبكم زعما راني كنصور زعما. ايوا شفتوا زعما يا لاله ويا اختي. ايوا هنايا كاين هذاك واحد الحيوان واحد اخر ما نكذبش عليكم انا ما عرفتش سميتو، يعني كنشوفو تا هو في التلفازه، عمرني ما شفتو face à face، عنقو طويل تا هو. ما عرفت واش ما عرفتوش عتروس طويل ولا حولي طويل ولا وما عرفتش كانغارا، ماشي كانغارا داك، ما عرفتو شنو هو. ما نكذبش عليكم بلا ما ندير لكم العياقه. او je sais rien، نسيت سميتو، non ما عرفتوش شنو سميتو، ما عرفتوش انا بصفة نهائيه. شكون عارفين؟ يعني ما نحتاجوش زعما داكشي، فهمتوا؟ ايوا ها نتوما معايا وحنا معاكم. شتو ها هو انا كنزومي لكم باش تا نشوفوا اي حيوان عرفتوه وشتوني قلت لكم ما عرفتوش كتبوه ليا باش نرسخ في دماغي. المهم ها نتوما كاين هاد الحيوان عاوتاني من اللي هي كاينين واقيلا الخيل، هنا كاينه البوبه اللبوءه هي والاسد ناعسين مساكن مجبدينها. ما عرفتش في ديك الوقيته ديال la sieste، في ديك الوقيته ديال la sieste ما كتكون ما بين الظهر والعصر، عرفتي مساكن مجبدين نعس، والله الا كيجاهي كنتي في ديك النعسه. ايوا خاصنا نمشيو في ديك الوقيته، الا مشيناش في ديك الوقيته ما غتشوفي والو، اكثر المغرب ولا دغيا كيغرب ما غتشوفي حتى حاجه، فهمتي؟ ودابا مع تا هاد الشيء ديال يعني ما خاصناش نبقاو في الزنقه، خاصنا ندخلوا مع 9، يلا يلا، واصلا كيظلم الحال، يعني بلا ما خاصنا ندخلوا مع 9، بلا كيظلم الحال، يعني ما غاداش تحلي عينك في داك الشيء، فهمتي؟ يعني ما غاداش تشوفي داك الشيء. هنا هذا الخيل اللي كتشوفوا معايا، هنا كاين هذاك النعامات، داك النعامات هذوك تما، دوك النعامات اللي عندهم طويل، شفتوا؟ هي اللي كنت باغا نوريكم في الاول ديال la vidéo، الساعة ما تشدتش ليا، يسحب لي ما غاداش نلقاها لداخل. ايوا الساعة كلشي كاين داخل، اللي حليتي عليها فمك تلقايها، وحق الله الا الله الا. ايوا صحابوكم ولا شي حاجة. شنو تاني عاوتاني باغا نوريكم، عرفتش باغا نوريكم، عرفت علاش نحوص. هذاك ال pointe، هذاك العود القصير، انا اويلي على العود. شوف التلفه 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 يا البنات، ماشي العود هذاك، اش كيقولوا الباباه كاع، هذاك الحولي القصير ال pointe المديكيك، هذاك اللي مديكيك وما في والو، كيبان لك عام مديكيك قصير ال pointe. هذا تا هو، ها هو انا نزوميه ليكم، شتوه تا هو vraiment، هذا تا هو عمرني ما شفتو باش نكونوا صريحين، ما عرفتو، شوفوا ما عرفتوش عاود ولا حولين ولا ما عرفتو شنو هو، ولكن vraiment تا انا عمرني ما شفتو. يعني كتشوفي شي حوايج اللي ما عمرك سبق لك شتيهم. انا عمرني ما مشيت لحديقه الحيوان، اللي كنتو فيتو ماشيين بصحتكم وراحتكم، ولكن انا ما كذبش عمرني ما مشيت، يعني عمرني ما شفت هذا. c'est la première fois اللي كنت مشيت له، اللي دابا مشيت ليه وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش معاكم. ايوا يا لالا ويا سيدي، هادوك الانابات اللي في هاد الشكل، انابات حتى همايا. ايوا دابا غادي نخليكم دابا دوزو مع الحيوانات الاخرين حتى همايا. نوريكم عاوتاني واحد الحيوان اخر. يا اختي كنتكرح في الهضرة يا اختي، شو انا مقارحه ليا مع راسي. ايه واش غندير لكم البنات، وهذا الشيء اللي فيا اللي عطا الله قبلوا عليا وصافي. عرفتي كاين عاوتاني داك الجاموس، عرفتي واش شحال كبير، عرفتي كبير، عرفتي مني شفتو عرفتي سبحان الله والله الا كبير بزاف كبير. هنا هذا كاين هاد الحيوان فيه الشوك vraiment حتى هو ما عرفتش سميتو، واقيلا غادي نصور لكم هذاك الطابلو اللي دايرين فيه السمية ديالو، واقيلا غنصورو لكم. شوفوا كي داير حتى هوايا كله ابيض كله blanc، حتى هوايا شو كي داير. ها نتوما شو عرفتي كنبغي نصور لكم داكشي مزيان باش حتى الا ما بغيتو، باش حتى الا ما كانش عندكم الوقت زعما باش تمشي ولا شي حاجة. المهم بعدا بحال مشيتو معايا، بحال نتوما خرجتو معايا، فهمتوني. ها هو السمية ديالو، سميتو نيس ضلضل، porc-épic، porc-épic je pense، porc-épic je pense. هذيك هي هذيك، مكتوبة كيف ما كتشوفوا معايا. وها نتوما شوفوا انا دابا غندور لكم الجاموس، عرفتي كبير داك الجاموس، عرفتي في ديك اللحظة كنقول لاجلي، كنقول ليه ناري دابا هذا الا مشى تجعل ومشى تجعل، والله ما شتي والله ما يشدوا لك رياج لا والو، عرفتي كبير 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 بزاف. عرفتي دابا واخا كيبان لكم بحال هكا في la vidéo بحال هكا، ولكن راه كبير ما نكذبش عليكم كبير. وكاينين 3 ولا ما 4، كاين هو هذوك الخيول الصغار وداك الشيء. ايوا حاطين حداهم الفوق تاني هذوك les gazelles، حاطينهم تاني الفوق، ماشي هنايا الفوق، حاطينهم حداهم نيت الفوق. شوف شحال كبير، شوف شحال كبير، عرفتي كبير كبير. وها انتم شوفوا هنايا، ها هما اللي قلت لكم حاطين هنايا هادو الغزالات وداك الشيء. ايوا شفتوا حتى حنا البنات خاصنا نديرو كرون باش يلاه يقولوا لينا غزاله غزاله يا اختي غزاله. ايوا خاصنا حتى حنا نديرو كرون بحالهم ونطلعوهم الفوق باش يلاه. هادو كاينين الغزال كاين من لهيه، وهادو من هنا، هادو اللي من هنايا حتى هما ما نكذبش عليكم ما عرفتش شنو سميتهم بالضبط، ما نكذبش عليكم يعني صراحة نقولوها واش يعني انا ناوع وداكشي، يعني ما عرفتش ال pedigree وما عرفتش، ما نكذب عليكمش ما عرفتش داكشي. نرجع لكم الجاموس، عرفتي الجاموس اللي تعجبت فيه، بقيت كنصور فيه ونعاود نصور فيه ونعاود نصور فيه ونعاود بس عدي ووعدي. المهم البنات ها انتم هذا العود. المهم دابا غادي نخليكم مع الحيوانات الاخرى شوية عاوتاني ونرجع لكم. Sound like I'm not there for you. Oh, oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels انا رجعت لكم تاني، وقيلا قفزتكم. المهم انا رجعت لكم تاني وحتى الزرافه يا اختي اللي عنقها طويل عيط لها قول لها جي تشوفي راسك. عرفتي هاد الزرافه مباشره، عرفتي كتبان طويله، هذاك العنق عندها كبير، عرفتي زعما عم سكتينا بديك الماكله، والله العظيم الا عم سكتينا بديك الماكله. كون ما كانتش ديك الماكلة كون جات عندنا هزتنا من ظهورنا كاع ما نقدروا كاع نوقفوا هنايا. هنايا كاينين هاد الحمار الوحشي، تا هو هاد الحمار الوحشي عرفتو ديما كنشوفو داكشي. هادو كاينين هادو تا هما ما عرفتوش هادو غزالات والله ما عرفت، ما نكذبش عليكم انايا والله ما عرفت. المهم ها انتم شفتوا هاد البقرة، ويلي على بقرة، الزرافه، شفتوا شحال عنقها طويل، عرفتي راه طويل عنقها. انا غادا نزومي لكم عليها، شوفوا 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 والله الا عنقها طويل، عرفتي ودابا عرفتي ملي كنا كندورو في هاد البلاصة نسيت ما قلتهاش لكم، عرفتي كانوا طالقين واحد الموسيقى اللي غزاله، عرفتي واحد الموسيقى كتريح الصراحه. pardon سمحوا لي ولدي اللي دوا ما عندي ما غندير ليها البنات، عرفتي vraiment واحد الموسيقى اللي غزاله بزاف. وهنا غادي نحيدو من حدا الزرافه وغادي نمشي نوريكم الحيوانات الاخرين. الحيوانات الاخرين تا هما غادي نوريهم لكم. هانتوما غادي تشوفوا معايا كلشي. هانتوما هذا ما عرفتش شنو سميتو، كنت ديما كنتفرج فيه في المونيكات، والله المونيكات اصلا متحركة وما عقلتش شنو سميتو. اللي كان كيتفرج فيه يقول لي شنو كان سميتو في ديك الرسوم المتحركة، الا كنتو نتوما كتفرجوا بحالي بحالكم. والله الا كنت ديما كنتفرج فيه والله العظيم. هانتوما ها هو كما كتشوفوا. تاني غادا نوريكم واحد الجهة الاخرى، عاوتاني كاينين حيوانات اخرين. اش مع ولدي؟ دوي دوي، شتي كيتحتت، هو كيتحتت معاكم. شوف هنايا كاين حيوانات اخرين. هذاك اللي راسو شايب اللي وريتو لكم في الاول، دايرينو في الاول ودايرينو في هاد الطوام اللي كدور. وهنا كاين داير ليه ديك الشبيكه زوينة غزاله، ديك الشبيكه خاشينو فيها زعما كينعس فيها وداكشي. قول لهم ها هو قال لكم، سمعتوا؟ ها هي الشبيكه شتوها، هي هذه اللي كينعس فيها الفوق. وهنا غادي نمشي نوريكم داكشي اللي تبقى، ما تبقى من داكشي الاخر. عاوتاني كاين واحد القاضي يطلع وينزل، يطلع وينزل، يطلع وينزل. المهم غادا نخليكم مع هادشي تاني وغادا نعاود نرجع معكم. I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying. وهنا انا رجعت لكم ثاني باش نوريكم الحنوشه. ايوا اختي الا كانت عندك شي لفعه صاحبتك ولا اجي تشوفي راسك، اجي تشوفي راسك اللفعه واش من اللفعه طويلة. ايوا راني كنضحك معاكم وصافي، هادشي اللي كاين. المهم نوريكم حتى الفاعي حتى همايا كيف ما كتشوفوا، عرفتي طويلة سبحان الله من قبل ولا ساكته عاوصات الفاعي وانا ندوي. شوفوا شحال طوال شتيها. ايوا هنا غندور نوريكم القنت الاخر ثاني، عاوتاني غادي نعاود نوريه لكم. هنا كاينين النسوره، هذوك النسوره هذوك عرفتي النسوره عرفتي دايرين لهم حتى هما جوج كرياجات، حيتاش كياكلوا اللحم يخافوا ياكلونا حنايا. ويلا خيتو نصدقوا جايين عند نتفرجوا نصدقوا مكولين. ايوا شفتوا ها نتوما قويت عليكم قوت. ايوا هذا نساها منسوها، انا غنزومي لكم عليهم. شتي هما عرفتي واقفين كبار مقلمين واقفين على شغلهم. ايوا هنا غادي ندور نصور لكم ملي غادي نسالي من مورا، غادي ندور نصور لكم الطيور والفراخ وداكشي. غادي نصور لكم les perroquets بانواعهم، دايرين حتى les perroquets بانواع ديالهم، ودايرين يعني جميع انواع الحيوانات دايرينهم. ها نتوما حتى من العنكبوت مشدودة حتى هي مديوره، كلشي دايرينو، دايرين الخطر كلشي. باش زعما العنكبوت حتى هي يبقى فيها الحال ولا شي حاجة. ايوا هنا غادي نمشيو عند هذا اش كيقولوا لي تمساح، غادي نمشيو عند التمساح. ها انتم شوفوا التمساح، عرفتي تا هو طويل، عرفتي حال لينا فمو، يصحابنا واش غادي نخشيو ليه راسنا نيشان، حال فمو. ها انتم شوفوا كي كيبان، شوفوا ولكن شوفوا دابا واخا تشوفوا في la vidéo ولكن مباشره والله الا داكشي زوين وحق الله، زعما vraiment داكشي زوين، يعني كتكتشفي كاكتشاف وداكشي. ها انتم شوفوا انا في واحد اللحظه غادي نصور لكم فمو، تشوفوا فمو حل لينا فمو. ها انتم كيف ما كتشوفوها حال فمو تا هو، ما عرفت مالو، موجد زعما بغى يغضر، الساعه لقى الدجاج داير بيه ما عندو بغى يغضر. شفتو شتي حال فمو، ها تخيلوا راسكم بحال خشيتو راسكم وسط منه. تخيلوها. وهنا ها هو جادو راني وريتو لكم في الاول ونسيت ما قلتهاش لكم. ها هو جادو ولدي، راني حيت ملي كنبغي كيكونوا الناس قدامي بعد المرات ما كنقدرش نصور الناس، كنقولوا اللهم شد لكم في يدي وجادو ولا الناس، فهمتي؟ حيت الاكثريه كي قلتها لكم في الاول، الاكثريه كيسحبك واش كتصوري فيه وداكشي. وهنا جينا البلاصه ديال الخيول، هانتوما كيف ما كتشوفوا كاينين انواع الخيول كيف ما كتشوفوا معايا. شفتوا؟ المهم دوزتكم كاع القنات وصافي. المهم بغيت نشارك معكم كلشي، يعني ما بغيتش زعما نخلي كل حاجه بوحدها، شاركت معكم كلشي. ايوا هنا في بلاصة واحدة اخرى ثاني كتلقاي اللبؤه والسبع حتى همايا. ها هي اللبؤه هي ويلي على السبع، هي والاسد ديالها. ها هي كيف ما كتشوفوا حتى هما اللبؤه بابري ligre، شتيها حتى هي كتلقايها هنايا. وكاين واحد الدب ناري، داك الدب اللي ضحك، عرفتي داير بحال دوك العيالات الشارفات مساكن، دوك العيالات ماشي العيالات الشارفات زعما، دوك العيالات الكبار مساكن اللي كيعياو شي كيتزحون بشوية بلاتي عليا من قنت القوت. انا غادا نوري لكم عرفتي شوية بلاتي، واحد مخشي في الماء عرفتي، هو مع كانت ديك الوقيته كان الصهد ما كانتش كنت انا تخشيت فيها. هو كنوريكم زعما اللافتة ديالو هذيك، هذا اش كيقولوا لي لافيته، ياك لافيته. المهم ما كانتش لافيته قولوا لي شناهي، ماشي مشكل، ما عندناش المشكل. ها نتوما ها هو عرفتي بشوية بلاتي عليه ما قادرش يتحرك، محني على يديه ما قادر كاع يتحرك. شو ها هو عرفتي جالس مسكين، عرفتي عيان مقوت الماكلة، عيا ما قادرش يتحرك بشوية بلاتي عليه مسكين. ها انتم شفتوا كيتحرك بشوية بلاتي. شوف هذا فين متكي، عرفتي متكي لي في واحد البلاصة ما تكرهيش، كنتي تي متكي ديك التكيه مهني مع راسي مخشي وسط الماء، متكي ليه وناعس. مع كانت ديك الوقيته الصهده ويلي، عرفتي ما تكرهيش كنتي تي في بلاصتو، وحق الله عرفتي ما كرهتش كنت في بلاصتو في ديك الساعة. ثانيا نتكا حدا هذيك التكيه، والله الا تحسديه والله الا تحسديه. ايوا هانتوما معايا، هانتوما شوف بشوية بلاتي عليه كيسخر الرجل برجل عاب شوية بلاتي والله الا ضحكني وشديت لكم هاد اللقطة، قلت نشدها لكم. وهنايا صافي ساليت الطويره ديالي، vraiment عييت وكان باقي مازال ما يتشاف صافي وحبست. هذه القهوة اللي كاينه تمايا، شوفوا القهوة في جات الفوق فوق الجبل. بغيت نوريكم داك الجبل mais ما بانش مزيان، فهمتوا؟ ما بانش مزيان مع الشمس، ما بانش ليا مزيان صافي. وجلسنا بحال هكا في قهوة كيف ما كتشوفوا معايا. عرفتي حتى القهوة بلاصة اللي كتجلسي في القهوة زوينة وكتشمي واحد الهواء اللي نقي يعني، صراحة انا عجبني، وكل واحد كيبقى على حسب الاختيار وصافي هادشي اللي كاين. وصافي هنايا خديت انا ماغنوم، راجلي خدا قهوة، وخديت حتى الشاورما. راني ما تاني قلت لك ما خلصتهاش، راني غير ما صورتهاش وصافي، يعني صافي يعني ما كاين لاش نبقى نصور فيها. وهذا وليدي حتى هو ناعس حدانا خنوزي. وصافي هادشي اللي كاين. وكانت هذه هي الدويره ديالي، وكانت هذه هي الخريجه ديالي، وكان هذا هو ال vlog ديالنا البنات. المهم كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى نكون كنت خفيفة على قلبكم، واخا الفيديو طويل ما عندي ما غندير لكم، بغيت نشارك كلشي صورت شنو يبقى محطوط ليا هكاك وخاصني نشاركو معاكم ويلي وكنتمنى نكون خفيفة على قلبكم ونعز عليكم، وما تنساونيش من les j'aime والتعاليق و les abonnés، خليو لي abonné وضروري ما تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، باش فين ما نلوح شي حاجة توصلكم. وكانت هذه الخريجه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. المهم هذه هي الخريجه، بغيت نصورها لكم وصافي ملي كتخرجوا، وصافي نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يكون زوين بحال هذا. وقولوا لي شنو كتبغيو، les vlogs ولا، المهم انا كنحاول نشارك معكم كلشي، mais غير خليو لي في التعاليق شنو كتبغيو اكثر. و bye bye.